الكيكه ديال اليوم كتجي هكا، كتجي مهويه مفششه، كتجي في الحجم كبيره واخا المقادير ماشي كتار. السر فيها هو داك المكون المشروب الغازي الاسود، هو السر في هاد الكيكه هادي. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد وصفه جديده في الشهيوات السباعي. كنتمنى هاد الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. تحضيرات اليوم كيكه كتجي زوينه، كيكه عائليه. كنتمنى هاد التحضير في هاد الكيكه يعجبكم، المقادير توصلوا لهم بطريقه واضحه. غادي نحتاج لهاد الكيكه 3 ديال البيضات، 2 كيسان ونص ديال الدقيق الفورس الممتاز راه غربلتو، كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال الزيت، 2 خمارات، 2 معالق ديال الكاكاو، قليل من الملح، وهذا المشروب الغازي الكحل. هذا المشروب هو اللي كيصاوبها مزيان، كيتفاعل مع الخميره وكتجي الكيكه مفخفخه وكتجي هشيشه، وحتى المذاق تيعطيها المذاق كما كتشوفوا في المقادير. راه ما درتش الفاني حيت المذاق ديالو هو كنخليه. هاد المقادير غادي نديرهم هنا في الخلاط الكهربائي. غادي ندير البيض 3 د البيضات، كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال هذا المشروب الكاكاو. هاد الطحين غادي ندير منه قياس كاس مع هاد المكونات اللي درت هنا في هاد الخلاط الكهربائي باش يتخلط معاه، والماء تباقي حتى نطحنو عاد نزيدو معاه مع الخميره. صافي ها هو المكونات ديالنا اللي درت في الخلاط الكهربائي: البيض والزيت والسكر سنيده والكاكاو وقليل من الطحين. انا خلطتهم مزيان. دابا غادي نعاد نكمل الطريقه ديال التحضير. دابا غادي نخوي هذا الخليط باش نزيد عليه الدقيق اللي بقى، الخماره 2 خمارات ديال 8 غرام، خلطهم مع الدقيق اللي بقى وغادي نكملهم هنايا. غادي نبقى نخلط بهذا الدقيق. كنتمنى طريقتي في التحضير ديال هذه الكيكه يعجبكم. كما قلت لكم راه كتجي في المذاق زوينه، وحتى في الشكل ديالها كيجي الحجم ديالها كبير، حيت هذا المشروب كيزيد ليها واحد الفعاليه مع الخميره. وكنشكر الناس اللي كيتابعوني في القناه على التعليقات ديالهم وعلى المتابعه، تعليقات زوينين. وكنتمنى الخير للجميع. اللي عجباتو هاد الكيكه بالتحضير ديالها يدير لايك، يبارطاجي مع العائله والاصدقاء. ها هو القوام ديالها كيفاش كيجي هاكا. دابا صافي المول فاش غادي ندير هذا القلب ديالها، دهنتو بالزيت ورشيتو بالطحين باش ما تلصقش، وداك شويه تاع الملحه راه وليت زدتوه في هذا الخليط. دابا صافي هي غادي نشعل الفران وندخلها طيب. منين يسخن الفران مزيان كنوليو نقصوه ونخليوها كطيب على خاطرها باش كطلع مزيان، حتى الطياب كيلعب دور. عندي هنا واحد 100 غرام ديال هاد الشوكولات، ولكن اي شوكولات عندنا متوفر في الدار يمكن لينا نديروه. انا عندي هذا عبرت واحد 100 غرام، هذا هو القياس ديالها باش غادي ندير لها تزيين. وعندي واحد ياغورت طبيعي، غادي منين ندوب هاد الشوكولات غادي نزيد مع هاد ياغورت عاد نديرو لها الوجهات. الكيكه ديالنا بعد ما طابت خرجتها من الفران، خليتها حتى بردات، درتها في هذا الطبسيل. الشوكولات ذوبته. عندي هذا ياغورت الطبيعي غادي نزيدو مع الشوكولات. غادي نحرك هاد الشوكولات مع هاد الياغورت الطبيعي تينسجموا مزيان، نوليو نتلاقاو.
هي الكيكه ديالنا وجدات، زينت لها وجهها بداك الشوكولاط الكحل كما شفتوا، وكاس ديال اليوغورت طبيعي خلطته معاه كما وريت لكم. ودابا زينت لها وجهها وخليتها تبرد. كتجي زوينه، كتجي على هذا الشكل هذا. كتجي رائعه وكتجي زوينه، في سير الايام نديروها وكتكون نبدلو فيها مكونات مختلفين على العاديين. كتجي بحال هكا، هي كتجي هكا، تجي مشفشه وكتجي رطبه وزوينه، وحتى في المذاق تجي زوينه. واللي عجباتو يدير لايك، واللي عاد اكتشف القناه يدير اشتراك ويفعل الجرس باش يوصلو كل ما هو جديد. وبصحه والراحه، الى فيديو مقبل ان شاء الله.